Bonjour à toutes et à tous, chez Cuisine Mali. Aujourd'hui, mes amis, on va préparer pizza au fromage râpé. Les ingrédients pour la recette. Alors, il me faut de la farine, de la sauce que j'ai préparée d'avance et de fromage râpé, un verre de lait, un verre d'eau, l'équivalent de 4 cuillères à soupe d'huile d'olive, pareil de vinaigre, un œuf, l'équivalent d'une cuillère à soupe de sucre, de la levure boulangère, et un sachet de la levure de gâteau, et de sel, poivre noir, et de l'ail et de l'herbe de Provence. Ma sauce, je l'ai préparée d'avance, vous êtes libre, vous préparez votre sauce comme vous souhaitez. Moi, j'ai pris de tomates fraîches, et de l'oignon, de l'ail, une cuillère d'huile d'olive, et je le fais revenir sur le feu à peu près 15 minutes, et après, je mixe tout. Voilà tout ce qu'il faut pour préparer notre recette. مرحبا بكم اصحابي وحبايبي في كوجين باليه اللي مش حضروا بيتزا بالفرماج بيتزا تحفونا برشا وخاصه كي تبدو الوليدات معانا في الدار اللي نحضروا لهم البيتزا ويحبوها برشا شنو يلزمنا للروسيت هذيا يلزمنا الصوص اللي حضرت خليط طماطم خضراء وشريتها وقليتها مع البصل والثوم وحطيت لها اللفاحات الزعتر والكليل واللفاحات اللي تحبوها انتم والفلفل الكحل والحكايات اللي تحبوها انتم الصوص تعملوها على ذوقكم انتم وخليتها تطيب مده 5 دقائق ومن بعد رحيتها لازم حضرتها بالمسبق باش نربح الوقت في الفيديو في المجرى فيه وناخذ الفرينه كاس حليب يكون 3 والماء كيف كاس وزيت زيتون 4 مغارف في خل باش البيتزا بتاعتكم تجيك خفيفه راك تعملوا خل البيتزا بتاعتكم تجيك خفيفه وبنينه زاد تقريبا عظم والخميره نتاع الخبز وخميره نتاع الجاتو ومغرفة مقدار مغرفة سكر ثوم وفلفل أكحل وكليل وزعتر مرحيين وملح هذا مكان الروسيت بتاعتنا تابعونا تشوفوا الروسيت تحفونا برشا شكرا من بال شكرا فيها لي 3 كويار دو فينيغر دو لو de lait. Les épices, l'herbe de Provence, de sel, de l'ail et de poivre noir, فلفل الكحل والزعتر والثوم المرحي والملح والزعتر هذوما الاربعه المكونات حطوهم خلطوهم مع الخميره بتاعتنا والحليب والماء خلطوهم مع بعضهم حطوا الخميره بتاعتنا نزيدوا الزيت هذاك مغرفه السكر السكر ونخلطهم بجدية مع بعضهم ونحط عليهم توا الفرينه بشوي بشوي شوي بشوي تبدو تخلطوا الفرن بتاعكم وإذا كان الثوم حاسين راحو نزيدو الحليب ولا الماء سي مونك دو أو دلي أنا بو أجوتي أن تي بو مانتنون جاجوت لاف وشو ميلونش كما تشوفوا العجينه تاعي تخلطت واذا كان نشوفها ناقصه سالي بون فرينه نزيد راهو الحليب ولا الماء نزيد واذا كان جاتكم جايه شويه زادوا كيف كيف تنجموا تزيدوا الفرينه توا حضر الربو تاعي حضرته واذا كان ما عندناش ربو رانا نعجنوا بيدينا يعني تعجنوها قبل ما تخلوها تخمر تحطوها تعجن ومن بعد تخلوها تخمر فوالا لي زامي اون فا بيتخير نوتر بات سي اون ا ربو سينو اون ترافاي لا ماكو ناخذ العجينة هذيك نتاعي ونعجنها
توا العجينه تاعي مش خليها باش ترتاح بالكدا كدا نفضل لسي سوبوزي بندون 20 مينيت و ابري اونفيا نحطو كوم العجينه تاعتنا بالكوتري ابري 20 مينيت بعد 20 دقيقه نفرق العجينه تاعي كما تشوفوا العجينة خمرت خرج العجينة تاعي توا نخرج الفرينة نحط الفرينة برشا الفرينة ولا نحبو ندهنو البلاطو تاعو بالزيت إذا كان متحبوش الفرينة تستعملو الزيت استعملو الزيت زي كيكا نبدا نحل الورقة تاعي البيزا تاعي شوي بشوي الصوص نتاعي شكون الصوص maintenant j'allume mon four et je le mets au four pendant 15 minutes à peu près حطها في الفور مدة 15 دقيقة على الأقل باش تطيب Voilà mes amis, comme vous voyez notre pizza elle est prête, elle est magnifique, je vous assure elle est très très bonne aussi. J'espère que vous allez l'essayer chez vous, n'hésitez pas à vous abonner à vos amis, merci beaucoup et à bientôt. كيما تشوفوا صحابي وحبيبي البيتزا تاعتنا حضرت البيتزا تحفونا الاخر ما خموش اللي كان الصغيرات خاصه اللي يفطروا بها واللي يتعشوا بها راهي فيها الحليب فيها العظم فيها المكونات الكل الموجوده فيها نزيدوا معها سلايطه وعشاء تحفون ياسر والفطور تحفون ياسر ان شاء الله عجبتكم الرسيت وان شاء الله تجربوها يا ربي في دياركم وما تنسيوش تمشيو باج كويزين مالي وتحطوا جيم اذا كان عجبتكم لي رسيت لي زيدين تبقاو على خير وان شاء الله تقابلوا في رسيتنا احسن يا ربي